Hi everyone, welcome back to my channel. Today we're going to learn a very simple rule, but it's super important. النهارده هنتكلم عن قاعدة بسيطة جدا لكنها مهمة جدا، وهي ال possessive adjectives. ويا ترى الكلمة الكبيرة دي معناها ايه؟ تعالوا نعرف مع بعض بطريقة سهلة جدا. First, let's understand the meaning. أول حاجة لازم نفهم المعنى. كلمة possessive معناها ملكية، وكلمة adjectives معناها صفات. فكلمة possessive adjectives على بعضها معناها صفات الملكية. We use them to show that something belongs to someone. واحنا بنستخدمهم عشان نوضح ان في شيء ما بيخص شخص ما. بنستخدمها عشان نقول الحاجة دي بتاعت مين. Let's look at them one by one. تعال نشوفهم مع بعض واحدة بواحدة. Subject pronoun ضمير الفاعل. Possessive adjective صفة الملكية. وكمان هناخد example على كل واحد فيهم. أنا صفة الملكية منها ماي، وماي بيجي بعدها الاسم المملوك. صفات الملكية يأتي بعدها الاسم المملوك، فأي حاجة تخصني أنا هقول عليها ماي. زي my book is new، كتابي جديد. طيب هو هي صفة الملكية منها his، أي حاجة تخص الولد فأنا هقول عليها his. زي his car is fast، عربيته سريعة. هي she صفة الملكية منها her، أي حاجة تخص البنت فأنا هقول قبلها her. her dress is beautiful، فستانها جميل. هو أو هي الغير العاقل المفرد it، صفة الملكية منها its، أي حاجة تخص غير العاقل فأنا بحط قبلها its. زي its tail is long، ذيله طويل. its tail is long، ذيله طويل. نحن we صفة الملكية منها our. تعال نشوف المثال. Our teacher is kind، مدرستنا عطوفة. Our teacher is kind. هم they صفة الملكية منها their. مثال their house is big، منزلهم. أنت you صفة الملكية منها your. زي your bag is nice، حقيبتك جميلة، شنطتك جميلة. وخلي بالك صفات الملكية لابد أن يأتي بعدها الاسم المملوك، يعني أقول my pen، ما ينفعش أقول pen my. Now it's your turn، ودلوقتي جه دورك يا بطل. اكتبولي في الكومنت جملة فيها واحدة من صفات الملكية دي، زي مثلا my favorite color is blue، لوني المفضل هو الأزرق. أو their school is big، مدرستهم كبيرة. Great job everyone. وده كان شرحنا السريع لصفات الملكية البوستيزيف adjectives. ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة علشان الفيديو اللي جاي هيكون عن البوستيزيف pronouns. باي باي.